السلام عليكم. يلا غادي نشوف واحد ليكزرسيس صافي اللي داخل في شيت بارابوليك. يلا على بركة الله. قالك ان سكيور glisse sur une montagne recouverte de glace au pied de laquelle se trouve un lac d'eau. صافي قالك واحد لو سكيور glisse sur une montagne recouverte de glace يعني فيه الكلاص au pied de laquelle se trouve un lac d'eau. باش هنا كاين واحد هنايا المونطان صافي غادي يكون هذاك لو سكيور هنايا وكاين زادو هنا واحد لاك دو يعني تنقول واحد البركه ديال الماء كمثال باغ اكزومبل شي حاجه. قالك لا فيغور سويفون دون لومبلاسمون دو لاك دو بارابور او بوين او صافي يعني تنشوفو لومبلاسمون ديال هاد اللاك بارابور لو بوين او صافي. قالك او لو سكيور سورا اوبليجي دو كيتي لو سول de la montagne. Avec une vitesse V faisant un angle alpha avec l'horizontale, le skieur part d'un point D situé à l'auteur H par rapport au plan horizontal contenant le point O, voire figure. La vitesse V du skieur lors de son passage au point O s'exprimait par la relation V égale la racine de 2GH. Ça va? Dans un essai, le skieur passe par le point O, origine de repère O et G avec une certaine vitesse, alors elle tombait dans le lac d'eau. يعني باش نشرحو هنا ليكزيرسيس عندنا واحد لو سكيور كاين هنايا في هاد المونطاي يعني غادي يجي هنا يجليسين على هاد لو بلون اللي هو واحد لو بلون كيداير واحد لو بلون انكليني صافي. اش غادي يدير غادي كيتي هاد لو بلون اللي هو انكليني ويمشي لواحد لو بلون هنايا كيداير سيركولير صافي. يعني الا جينا نقسمو غادي يكون هذا واحد لو بلون انكليني وهذا واحد لو بلون سيركولير من بعد غادي يخرجنا من هاد لو بوين صافي بواحد لا فيتاس في زيرو. وماش عطاونا هنايا قالك غادي يكون هاد لو سكيو في لو بوين دي هاد لو بوين دي لوتور ديالها بارابور هاد لوريزونطال اللي دايز في لو بوين او لان هادي هي لو بوين او هو بتيطاش صافي. قالك واش يعني بحال تنقولوا لوبجيكتيف ديال ليكزيرسيس شنو هو هاد تنقولوا هاد لوتور صافي اللي خص يبدا منه بسون فيتاس انيسيال باش فاش يخرج لنا من هنايا فاش يكيتي هاد لو بلون اللي فيه هنايا انكليني وهنا واحد لو بلون سيركولير غادي يدير ناش واحد لا شوت بارابوليك اللي هو فاش غادي يدير هذيك لا شوت بارابوليك كاينه عنده هنا واحد لاك دول يعني في ليكزيرسيس كامل غادي نيتوديو شنو هي لا فيتاس كمثال اللي خصو يخرج بها باش ما يطيحناش في هاد اللاك ديالو اللي هو واحد القضيه هنايا زادوا لنا هنايا واحد لا غولاسيون بين واش ما بين لا فيتاس اللي غادي يخرج بها هنا في لو بوين او عندها واحد لا غولاسيون باش بهاد لوتور اش يعني كل ما شنا هنايا عندنا في تساوي لنا لا راسين دو 2 جي فوا اش يعني كل ما كانت عنده هنايا هاد اش كبيره تيخرج لنا بواحد لا فيتاس كبيره صافي. نبداو هنا قالك on veut déterminer l'auteur minimal hm de l'auteur h de point D à partir duquel doit partir le skieur sans vitesse initiale pour qu'elle ne tombe pas dans le lac. يعني شنو هو l'objectif ديالنا هو نديتيرمينيو واش داك l'auteur minimal صافي اللي غادي يكون فيه هذاك لو سكيور في لو بوين دي سون فيتاس انيسيال وفاش غادي يخرج لنا من هذا لو بلون اللي عندنا هنايا وغادي يدير لنا ديك لا شوت بارابوليك ما خصوش يطيح لنا في هذا اللاك ديال دو صافي. شنو هو تنقول له اصغر قيمه خص يكون عنده في هاد لوطور هذا هو لوبجيكتيف ديال ليكزيرسيس. بالنسبه لي دوني اللي عطاونا هنايا لا ماس دو سكيور اي سي اكسيسوار ام ايغال 60 كيلوغرام صافي. اش عطاونا هنايا accélération de la pesanteur égale 10 mètres par seconde, l'auteur 0,50 mètres et l'angle alpha égale 30 degrés. Donc la longueur de la lac dont AB صافي تتساوي لنا دي ايغال 10 متر. هاد لي دوني نشوفهم هنايا بالنسبه لام اللي هي لا ماس ديال هاد السكيور يعني ديال لو سيستيم ايتوديي. بالنسبه لاكسيليراسيون دو بوزونتر اللي هي جي يعني هنايا فاش غادي يدير لنا هاد لا شوت بارابوليك غادي يخدم لنا دوكو نوصلوا واحد لو شون بوزونتور يعني غادي يخدم لنا لو بوا بوحدو. بالنسبه لوتور اش ما بين هاد تنقولوا هذاك لو بوين ا صافي حتى لو بوين او داك هو لوتور اش باش تردوا البال هنايا من هنا لهنايا.
اش اخر عطاونا هنايا لونغل الفا، هي ديك لونغل اللي غادي تخرج بها هادي، اللي تدير هذاك لا فيتاس انيسيال اللي غادي يخرج بها هنايا صافي، مع لوريزونتال. وعطاونا لا لونغور دو لاكتو ا بي ايغال دي ايغال 10 متر، يعني هاد لا لونغور ديال هادي تيساوي لنا 10 متر. قالك بور سيت اكزرسيس اون اسيميلي لو سكيور اي سيز اكسيسوار ا ان بوين ماتيريال جي. صافي غادي نعتبرو هذاك السكيور مع داك لي ماتيريال بحال واحد البوان صافي. اي اون نيغليج توت لي فروتمون et toutes les actions de l'air. يعني on néglige tous les frottements et toutes les actions de l'air. يعني راه ما كاينش عندنا les frottements avec l'air. يعني غادي يبقى لنا هنايا لو بوا بوحدو. نمشيو لا كيسيون الاولى. اش قلنا هنا؟ لو سكيور كيت لو بوان او à l'instant t égale 0 avec une vitesse v 0 faisant un angle alpha avec l'horizontale. اش قلنا هنايا à l'instant t égale 0 يعني في هذاك الكرونو اللي حنا تنكونوا ضروري واحد الريفيرونس ديال لو طون اللي هو تيتمثلنا في واحد الكرونو. يعني à l'instant t égale 0 فاش نبغي نطلق هذا الكرونو فاش تيكون هذاك لو سكيور في لو بوان او صافي، وغادي يخرجنا بواحد لا فيتاس انيسيال اللي هي في 0 وهنا عندنا الفا. On applique la deuxième loi de Newton, déterminer l'équation différentielle. هي équation H différentielle. صراحة هنا في هذا الدرس خصك ترد البال الحوايج لهاد لي زيكواسيون. كاينين لي زيكواسيون ديفيرونسيال، اش كاين اخر؟ كاينين لي زيكواسيون اوغير وكاينين ليكواسيون ديال التراجيكتوار. في هاد الحالة تبغى ليكواسيون ديفيرونسيال. فاش تيقول لي ليكواسيون ديفيرونسيال يعني خص يكون فيها لا ديريفي، بصح شكون اللي تيفيريفي هاد ليكواسيون ديفيرونسيال؟ خصني نبقى نقراها مزيان. L'équation différentielle que vérifier chaque des coordonnées de vecteur de vitesse dans le repère OIG. يعني بالنسبة اللي تتفيريفيهاش الفيكتور دو فيتاس، يعني دي في اكس و دي في ايكغيك. يلا عرب بارك سيدي الله. هنا غادي نبداو. اول حاجة غادي نبداو بها شنو هما لو سيستيم اتوديي في هاد الحالة. يلا نبداو هنايا. يعني لو سيستيم étudié واش داك لو سكيور صافي هو لو سكيور مع لي زاكسيسوار ديالو راه قالوا لنا في ليكزيرسيس اسيمولي ان بوين ماتيريال جي، يعني غادي بحال هكا غادي نعتبروهم واحد بحال واحد البوين صافي جي. بالنسبه لهنايا لي فورس قالوا لنا بالنسبه لي فورس الا رديتو البال فجاو هضروا لنا على لي فورس، راه قالوا لنا اون نيغليج صافي توت لي فروتمون دو توت لي زاكسيون دو لير. يعني لا فورس اللي غادي تبقى لنا هنايا لا سول فورس اللي غادي تبقى لنا هي لو بوين، يعني بيلون فورس نجي نكتب هنايا بي سون بوا لهاد السكيور صافي. اش غادي ندير هنايا؟ دابخي لا دوزيام لوا دو نيوتن اللي قلنا البرانسيب فوندامونتال دو ديناميك. لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايغال ام ا جي. الوغ لا فورس اللي عندنا هنايا هي بي، يعني بي ايغال ام فوا ا جي. حنا لوبجيكتيف ديالنا هو نخرجوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي تتفيريفيو منا اللي تيفيريفيو لي كوردوني ديال لا فيتاس ولا لي كومبوزون ديال لا فيتاس. يعني اول حاجه غادي نمشي نخرج الفيكتور ديال لاكسيليراسيون. باش غادي نخرج هذا الفيكتور ديال لاكسيليراسيون خصني نمشي ندير لي بروجيكسيون صافي باغ لا بروجيكسيون سور على حسب ليكزيرسيس عندي او اكس و يكراك. رد البال واش عندك او اكس او يكراك ولا او اكس او زد ولا او زد او يكراك على حسب اش عندنا. حنا في التمرين حنا عندنا او اكس او يكراك. لما غادي نمشي ندير البروجيكسيون فاش غادي يوصلنا هذاك لو سكيور هنايا، يعني هذاك لا شوت بارابوليك اللي غادي يدير تكون بحال هكا. فاش يكون هذاك سكيور هنايا لي فورس اللي تيتابليكا عليه هو لو بوا، نجيو نرسمو لو بوا غادي نلقاوه بهذا الشكل. يعني غادي يكون هنايا بي
صافي بغيتي يبدا تيكون هو vertical vers le bas فاش تنجيو نديرو لي بروجيكسيون نديرو بي نخرجو لها لي كومبوزون ديالها بلي بروجيكسيون يعني بي اكس بي يكريك الا شتي بي سور او اكس بيربونديكولير يعني لا بروجيكسيون ديالها دي ساتنا زيرو وإلا شتو بي مع او إيكغيك راه باغاليل ولكن دو سونس انفيرس يعني هادي ساتنا هي موان بي اللي هي موان ام فوا جي صافي يعني اش غادي يعطينا لا بروجيكسيون دابا ديال هادي غادي يعطينا ام فوا ا جي اكس ايغال بي اكس ولا بروجيكسيون ديال هادي سور او إيكغيك يعني ام ا جي إيكغيك تعطينا هنايا بي إيكغيك صافي الوغ الفيكتور ديال لاكسيليراسيون ا جي لي كومبوزون ديالها هما ا جي اكس و ا جي يكريك شحال غادي يساويو لنا ابارتير ديال هادي غادي نبداو بالنسبه لبي اكس حنا ديجا حسبناه بالنسبه لبي اكس ها هي زيرو وبالنسبه لبي يكريك راه ديجا حسبناها بلي بروجيكسيون هي ام فوا جي يعني ا اكس عندي ام فوا ا اكس ايكال زيرو ام ديفيرونت زيرو الوغ ا جي اكس هي ايكال زيرو عندي ام ا جي يكريك ايكال موان ام جي الا اختزلنا هنايا بواحد الام غادي تبقى لنا هي موان جي صافي ديجا حنا عارفين ان ا جي اكس في الدرس راه هي ديت في اكس سور تي تي و ا جي يكريك راه هي ديت في يكريك سور تي تي يعني دونك بالتالي اش غادي نلقى من هادو ان ديت في اكس سور دي تي ديت في اكس سور دي تي ايكال زيرو و ديت في يكريك ايكال موان جي وهادو هما اللي غادي تسماو لنا ليكواسيون ديفيرونسييل على سميتهم ايكواسيون ديفيرونسييل حيت تلقاو لا ديريفي صافي اللي هو خصني ضروري نكمل فيريفيي باغاش راه فيريفيي باغ لي كومبوزون ديال لا فيتاس لي كومبوزون فيتاس اللي هما في اكس في كاك عقل عليها هادو كون قالنا لي كومبوزون ديال اكس كون قالنا ب اكس دو تي و ايكغيك دو تي يعني ب لي كومبوزون ديال البوزيسيون اش خصني نمشي ندير هنايا نمشي ندير لا ديريفي سكوندير باغ اكزومبل نمشي لا كيسيون الثاني هنايا بالنسبه لا كيسيون الثاني قالك montrer que l'équation de la trajectoire de skieur s'écrit dans le repère cartésien sous la forme y de x égale عطانا هادشي حنايا حيت نبغيو نجبدو ليكواسيون ديفيرونسييل صافي حيت نبغي نجبد ليكواسيون ديفيرونسييل ديال ماشي ليكواسيون ديفيرونسييل ليكواسيون ديال تراجيكتوار شنو هو ليدي ولا كيفاش نجبدو ليكواسيون ديال تراجيكتوار هو خص ضروري يكون عندي لي زيكواسيون ديال اورير ديال الموفمون حيت نلقى ليكواسيون اورير ديال الموفمون غادي نحاول نيليميني لو طون ما بين هاد جوج ديال لي زيكواسيون يعني اول حاجه قبل ما نقلب على ليكواسيون ديال التراجيكتوار خصني نتعلم انني نخرج لي زيكواسيون اورير ديال البوزيسيون يعني نمشي نخرج اكس دو تي و ايكغيك دو تي يلا نمشيو نخرجو اكس دو تي و ايكغيك دو تي بالنسبه لا كيسيون 2 ولا 1 2 عطاونا ليكواسيون ديال التراجيكتوار اللي هو اي واحد بغى يخرج هذه خصو ديما بقى يعقل على انه خصو يخرج ليكواسيون اورير اش غادي ندير هنايا اون يلا نبداو ديت في اكس على ديت تي ايكال زيرو و ديت في يكريك سور تي تي ايكال موان جي باش نلقى في اكس و نلقى في يكريك انا عندي لي ديريفي ديالهم يعني خصني ندير اش l'intégration ديالهم يعني باغ انتيغراسيون لما غادي ندير هاد لانتيغراسيون غادي نديرها لديت في اكس سور تي تي وغادي نديرها لديت في يكريك سور تي تي اش غادي نلقاو اون تروف فاش غادي نديرو هاد لانتيغراسيون هادو بجوج نلقاو في اكس ونلقاو في يكريك يلا نمشيو نديرو هنايا في اكس ايكال في يكريك ايكال
حتى نبغي هادو تنمشي لهادو ندير لهم البريميتيف ديالهم. الزيرو البريميتيف ديالو هي كونستون، هي واحد لا كونستون. شنو هي ديك لا كونستون؟ قلنا في لي زيكزيرسيس اللي ديجا تنكتبو هما اللي تنقولوا هي هادي نيت باش ندينا في اكس بصح على لانستون تي ايكال زيرو، يعني غادي نكتب هي في اكس زيرو صافي. وشنا هي البريميتيف ديال موان جي؟ لان باش نلقى في يكريك خصني نمشي للديت في يكريك وندير لها البريميتيف. موان جي شنا هي البريميتيف ديالها؟ هي موان جي فوا تي بلس واحد لا كونستون. هذيك لا كونستون قلنا اش نديرو؟ تنكتب نيت هاد في يكريك، ها هي في يكريك بصح على لانستون تي ايكال زيرو. واللي خصني نكون عارف في ليكزيرسيس ان هاد لي كونستون اللي تنزيد هنايا راه تيمثلوا لنا هما لي كونديسيون انيسيال ديال الفيتاس، لان خصنا نكونوا عارفين راه عندنا دي كونديسيون انيسيال، واحد البوزيسيون وواحد الفيتاس. هاد في 0 اكس مع في 0 y راه تيمثلوا لنا لي كونديسيون انيسيال بالنسبه لا فيتاس. وكيفاش تنديروا نلقاوه؟ ترجع هنايا ليكزيرسيس. والصراحه قلت لكم هاد القضيه ديما من الاول بقى ديرها صافي. نجبدوا لي كونديسيون انيسيال ديال البوزيسيون. صراحه هادو هما اول حاجه بقيت تجبدوا، عاد تبدا ليكزيرسيس ديال البوزيسيون. ديال البوزيسيون يعني البوزيسيون فاش كانت لنا هاد لو بوين ا لانستون تي ايكال زيرو. في ليكزيرسيس ا لانستون تي ايكال زيرو راه قالت لنا هاد لو سكيور راه كانش كان في هاد لو بوين او. اش نلاحظوا هنا لو بوين او؟ الا جينا نديروا لها لي بروجيكسيون ديالها في او اكس y غادي نلقاو ان او هي لوريجين. يعني اش غادي نلقاو؟ ان اكس او ايكال زيرو و y او ايكال زيرو في هاد الحاله جايه في لوريجين. ولي كونديسيون انيسيال ديالاش؟ ديال لا فيتاس. باش غادي نلقاو هاد لي كونديسيون انيسيال ديال لا فيتاس في 0 اكس و في 0 y، الطريقه اللي قلنا بقى نديرو شنو هي تمشي لا فيتاس انيسيال ها هي في 0 ودير لها لا بروجيكسيون ديالها بحال كيما كنا تنديرو لي بروجيكسيون ديال لي فيكتور. الا شفتو هنايا ها هي في 0 جينا نديرو لها لا بروجيكسيون، غادي نرسمو هذا هكا وغادي نرسمو هذا هكا، واحد فيهم غادي يعطينا في اكس وواحد يعطينا في 0 y. ابارتير ديال هاد الشيء اللي غادي نخرج هنايا، اللي عنده مشكل ضروري يرجع راه شوف راه الدروس تنقولوا الاولى هما اللي تتشد بهم الطريقه ديال لي بروجيكسيون، باش هنا ما بقاش نديسكوتيو كيفاش غادي ندير البروجيكسيون. ما يمكنش غادي نجي حتى لهاد لابارتي وبقى نهضر على لي بروجيكسيون. لي بروجيكسيون الدرس الاول الثاني هادو تيتضبطوا فيهم لي بروجيكسيون. يعني فاش ندير لي بروجيكسيون غادي تكون هذه هي في 0 اكس وهذه هي في 0 y. هذه بالنسبه للالفا راه هي المحاذيه، يعني فاش نبغي ندير البروجيكسيون ديالها وخصني نرد البال لو سونس غادي نلقى هي في 0 كوس الفا، والاخرى غادي نلقى فيها في 0 سينوس الفا صافي. شنو هما لي كونديسيون اللي غادي نوتيليزي انا هنايا؟ انت تخرج لي كومبوزون ديال لا فيتاس، يعني خصك ضروري تيوتيليزي ولا تستعمل هاد لي كونديسيون انيسيال ديال لا فيتاس ماشي ديال البوزيسيون. عندي هي في 0 كوس الفا و في 0 سين الفا. الوغ في égal Vx égal ou Vy V0x راه هي V0 كوس الفا، انا ديجا خرجتهم هنايا. وبالنسبه ل y ها هي موان جي تي، ها هي موان جي فوا تي بلس V0 y و V0 y هي V0 سينوس الفا. وحنا خرجنا لا فيتاس. اون سي كو عندنا Vx égal ديت x sur ديت d و د في y ايكال دي y سور تيت. باش ما ننساهمش شنو هي في اكس شنو هي في y، هما لا ديريفي ديال اكس. في اكس هي لا ديريفي ديال اكس دو تي، وشنو هي في y هي لا ديريفي ديال y دو تي. وانا لوبجيكتيف ديالي هو نخرج اكس ونخرج y، يعني انا عندي لي ديريفي ديال اكس وعندي لا ديريفي ديال y. يعني باش نلقى اكس وباش نلقى y هاد لي ديريفي غادي نمشي ندير لهم لي بريميتيف. يعني اش غادي ندير هنايا؟ باغ لا بروجيكسيون، ماشي لا بروجيكسيون، باغ لانتيغراسيون. ها هي باغ انتيغراسيون ديال اش غادي نديرو لانتيغراسيون ديال في اكس و في y. اش تثبتنا في اكس و في y بالنسبه لاكس؟ راه هما لي ديريفي ديالو. اون تروف x دو تي y دو تي، x دو تي y دو تي اللي تيتسماو لنا ليكواسيون اوغير ولا لي كومبوزون ديال الفيكتور دو بوزيسيون. حنا عندنا في في دو اكس باش ما نساوهاش، ها هي في دو اكس فيها في 0 كوسينوس الفا راه كونستون. يعني اش غادي ندير هنايا؟ هي في 0
كوس الفا يديرها كونستون. بريميتيف ديال هاد الكونستون هي في زيرو كوس الفا فوا تي بلوس اكس زيرو. وشنا هي هادي؟ قلنا هي هاديك لا كونستون اللي خصك ضروري تزيد صافي تدير هاد اكس بصح على انستون تي ايكال زيرو. وبالنسبه لايكغيك دو تي عندنا حنا في ايكغيك هي موان جي فوا تي بلوس في زيرو سينوس الفا. بريميتيف ديال موان جي تي هي موان زان دومي جي تي كاري بلوس في زيرو سينوس الفا كونستون. بريميتيف ديالو هي في زيرو سينوس الفا فوا تي بلوس y زيرو. وبالنسبة ل x زيرو وبالنسبة ل y زيرو هادو اش يمثلو لنا هما الكونديسيون انيسيال ديالاش دو بوزيسيون. هما لي كونديسيون انيسيال دو بوزيسيون. على حسب لي كونديسيون انيسيال دو بوزيسيون فاش كنا ديجا خرجناهم اش لقينا ان x زيرو ايكال زيرو y زيرو ايكال زيرو. يعني اش غادي ندير هنايا؟ نعوض هادي بزيرو نعوض هادي بزيرو. x دو تي ايكال في زيرو كوس الفا فوا تي. وبالنسبة ل y دو تي ايكال موان زان دومي جي فوا تي كاري بلوس في زيرو سينوس الفا فوا تي بلوس زيرو. غادي نعوض هادي بزيرو وهادي نعوض بزيرو. وهادو اش كيتسماو لي زيكواسيون هوغير. اللي هو نعرفوا واحد القضيه راه ماشي هذا هو لا كيستيون ولكن راه هذا هي الطريق باش نوصل لذاك لا كيستيون. لا كيستيون هي نلقاو ليكواسيون ديال التراجيكتوار. امبوسيبل شي واحد يلقى لنا ليكواسيون ديال التراجيكتوار بلا ما يكون عنده اش ليكواسيون اوغير. من بعد فاش تخرج ليكواسيون اوغير اش دير باش تلقى ليكواسيون ديال التراجيكتوار؟ تنمشي لاكس. خصنا نعرف نقرا دابا هادي. هنا راه اكس اون فونكسيون دو تي صافي. غادي نخرج تي من هاد ليكواسيون يعني غادي نمشي ندير تي اون فونكسيون دو اكس. فاش غادي نلقى تي في هاد ليكواسيون الاولى غادي نجي نعوضها في ليكواسيون الثانيه. هنا اش نقولوا تنديرو اليميناسيون ديال لو طون في لي زيكواسيون اوغير. يعني اش غادي نكتب هنايا؟ اون اكس دو تي هاي ايكال في زيرو كوس الفا فوا تي هادي صافي. هاي دونك تي شحال تساوي لنا؟ نخرجو تي هنايا. الا بغيتي تي هنايا هاد في زيرو كوس الفا نديوها للطرف الاخر. يلا اكس دو تي سور في زيرو كوس الفا. انت لقيتي لنا تي اش غادي دير؟ غادي تجي ترومبلاسيها فاش في y دو تي. يعني اش غادي نكتب هنايا؟ اون رومبلاسي تي دون y دو تي. الوغ اش غادي نلقى؟ تنجي نلقى y اللي هو y دو تي. هنا فاش نبغيو نكتبوا ليكواسيون ديال التراجيكتوار ما غاديش نكتب y دو تي غادي نكتب y دو x. لان شنو هي ايكواسيون ديال التراجيكتوار؟ هي تلقى لنا لي كومبوزون ديال تلقى لنا y اون فونكسيون دو x صافي. يعني y دو x اللي تساوي لنا هي موان زان دومي جي فوا تي او كاري. و تي حنا حاسبينها هي x ولا تنعوض تي في زيرو كوس الفا لو تو او كاري بلوس في زيرو سينوس الفا فوا تي. و تي تا حنا حاسبينها يعني اكس سور في زيرو كوس الفا صافي. وانت لقيتي لنا ليكواسيون ديال التراجيكتوار. اللي هو اش غادي نديرو؟ غادي نزيدو شويه نبسطوها نسامبليفيو فيها وصافي. يعني ايكال موان زان دومي جي فوا ندير هنا اكس كاري سور في زيرو كاري كوس الفا او كاري بلوس في زيرو كاينه الفوق كاينه لتحت مشات سين الفا كوس الفا تعطينا طونجونت الفا فوا اكس. وهذه هي ليكواسيون ديال التراجيكتوار ديالنا صافي. وهاد ليكواسيون راه هو هاد لا تراجيكتوار اللي تيترسم. هاد لا تراجيكتوار اللي تيترسم لنا هنايا راه هو لا ريبريزونطاسيون ديال هاد ليكواسيون. باش تبقى عاقل عليها هادشي اللي تيترسم لك هنايا هاد التراجيكتوار اللي غادي يكون بارابوليك صافي راه هو الريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد ليكواسيون. نشوفوا في لا كيسيون اش قالوا لنا. ها هو هذه هي ليكواسيون اللي طلبوا منا. ها هي خرجت صافي.
ندوزو لا كيسيون الثاني. بالنسبه لا كيسيون 2 اش قالنا هنايا؟ قالك ديتيرميني لا فالور مينيمال اش ام de l'auteur H pour que le skieur ne tombe pas de le lac d'eau. قالك شنو هو لا فالور ديال اش مينيمال دو لوتور اش؟ فين كاين هاد اش هو هذا، لان هذاك لو سكيور غادي دير لو ديبار من لو بوين دي. خصنا نفهمو ان هاد لو بوين دي صافي لوتور ديالها بارابور هاد لوريزونتال صافي ملي دايز لنا من او هو اش. دابا الا طلقناها من هنايا غادي توصلنا لو بوين او، يعني اللي نطلقها من هنا بسون فيتاس انيسيال غادي توصلنا لو بوين او. عندها جوج الاحتمالات، تقدر طيح هنايا تقدر طيح هنايا على حسابها. قالك واش شنو هي لوتور مينيمال، لان اش عطاونا هنا في هاد لا غولاسيون باش ما نساوهاش ان هاد لا فيتاس باش غادي يخرج لناش باش غادي يخرج هاد لو سكيور هنايا ديبون ديالش تتعلق لنا باش. يعني الا كانت اش صغيره يعني هاد لا فيتاس غادي تكون صغيره، ولا كانت لا فيتاس صغيره يعني هذاك تنقولوا داك لا بورتي ولا سميتو لو بوين فاش غادي يطيح غادي تكون حتى هي صغيره صافي. لكن شنو هي اصغر قيمه ممكن نعطيوها لهاد اش صافي pour le skieur ne tombe pas dans le lac d'eau. يعني الا صغرناها على هذيك القيمه، دابا الا لقينا اش مينيموم وعطيتي الاش واحد لا فالور قل من اش مينيموم، اش غادي يوقع؟ غادي يمشي لهاد لو سكيور وغادي يطيحنا في هاد لو لاك دو. يعني هما شنو هي القيمه اللي خصو ياخدهاش هاد اش، يعني اصغر قيمه غادي ياخدها هاد اش باش فاش غادي نطلقوا هاد لو سكيور من لو بوين دي غادي يدير لنا هذاك الموفمون ديالو، غادي يدير لنا هذاك لا شوت بارابوليك بصح ما غاديش يطيح لنا في هاد لو لاك دو. هذا هو لا كيسيون ديالهم اش بغاو اش مينيمال. اول حاجه غادي ندير انا هنايا، يلا شوفوا معايا اش غادي نديرو. نكتب الحوايج اللي عندي هنايا باش غادي نخدم. لا كيسيون 2 La question 2 اش بغاو فيه لوتور مينيمال صافي بغاو اش مينيمال. نكتبوا الحوايج اللي عندنا لا فيتاس انيسيال في لو بوين او، عقل على هاد لا فيتاس في لو بوين او تتساوي لنا جوج جي اش نزيدها واحد لا راسين. يعني ديك لا فيتاس باش غادي يخرج راه ديبون ديال هذاك لوتور اش. وكذلك عندنا y دو x، هذه هي اللي خرجنا ليكواسيون ديال التراجيكتوار من ليكزيرسيس من الكيسيون اللي ديجا هضرنا عليه، هي 1 دومي جي صافي فوا x كاري سور v0 كاري كوسينوس الفا كاري بلس طونجونت الفا فوا x. اللي خصنا نفهمو هنايا ان لا فيتاس اللي غادي تخرج بها هذاك لو سكيور من لو بوين او راه ديبون ديالاش ديال هاد اش. يعني فاش غادي ندير هنايا اش مينيمال يعني غادي يعطينا هنا واحد لا فيتاس كي دايره مينيمال. يعني اش غادي ندير هنايا باش تفهموا اش مينيمال لوتور مينيمال اش نلاحظوا هنايا في تتساوي لنا جوج جي اش. اش كنلاحظوا هنايا ان كل ما كبرت اش هاد لا فيتاس غادي تكبر، يعني هذا فاش غادي ياخذنا لا فالور مينيمال حتى هاد لا فيتاس غادي تاخذنا واحد لا فالور كي دايره مينيمال صافي. يعني اش غادي ندير هنايا الوغ في مينيمال يعني لا فيتاس مينيمال اللي غادي يخرج بها هذاك لو سكيور من لو بوين او شحال دي تساوي لنا هي لا راسين ديال جوج جي فوا اش مينيمال. ابارتير ديال هاد لا غولاسيون الا بغينا نخرجو اش مينيمال غادي خصني نحيد هاد لا راسين، يعني غادي ندير في مينيمال كاري ايكال جوج جي اش مينيمال. دونك اش مينيمال شحال غادي تساوي لنا هي في مينيمال او كاري سور هاد جوج جي تمشي لنا الجهه الاخرى هي سور دو جوج جي. وحنا لقينا هنايا واحد لا غولاسيون، يعني الا بغيتي لوتور مينيمال باش ما يطيحناش هاد لو سكيور في هذاك لو لاك دو لو خص لا فيتاس باش غادي يخرج من او تكون ان فيتاس مينيمال باش يوصل باش ما يطيحناش في هذاك لو لاك دو صافي. يعني اش خصني ندير انا هنايا خصني نمشي نقلب على لا فيتاس مينيمال اللي غادي تخلي لنا هذاك لو سكيور ما يطيحش في هذا لو لاك.
لان اللي خصكم نتوما تكونوا ديجا فاهمين، الا بقيت نعطي واحد لا فيتاس صغيره غادي يبقى يطيح هنايا، الا بقينا تنزيدو في الفيتاس يبقى يطيح هنا، زدنا يطيح هنايا. كاين واحد اللحظه فاش غادي نعطي واحد الفيتاس غادي يطيح كمثال هنايا، ولكن اذا زدت في هذيك الفيتاس غادي يبقى يطيح هنا في الراس. يعني شنو هي لا فيتاس مينيمال اللي غادي تخلي الناس هاد لو سكيور ما غاديش يطيح في هاد لو لاك. يعني اصغر فيتاس تكون مينيمال وغادي نصيفطو هاد لو سكيور. شنو هي لو بوين فاش غادي يطيح في هاد لو بوين بي. باش تفهم الا عطيت فاش نعطي في مينيمال اش غادي يوقع لنا؟ هاد لو سكيور غادي يطيح لنا في لو بوين بي. الا عطيت قل من هاد لا فيتاس مينيمال اش غادي يوقع؟ الا عطينا واحد لا فيتاس صغيره على هادي ما طيحش في لو بوين بي. يعني فين غادي يطيح؟ غادي يطيح في واحد لو بوين تنقولوا صغيره على بي، يعني غادي تكون هنايا، والا كانت هنايا راه غادي يطيح لنا في هاد لو لاك دو. ولا عطينا واحد لا فيتاس فايته هاد لا فيتاس مينيمال فين غادي يطيح؟ غادي يطيح لنا في هاد لو بوين. يعني شنو هي ديك لا فيتاس مينيمال؟ هي لا فيتاس تنقولوا مينيمال هي ديك لا فيتاس اللي خصك تعطيها لهاد لو سكيور باش يطيح لنا في لو بوين بي. الا صغرتي عليها الا نقصتي من هذيك لا فيتاس ما غاديش يطيح، غادي يطيح لنا هنايا في لو لاك صافي. ولا زدتي عليها غادي يفوت لنا هنا في لو لاك. يعني ديما حيت نبغيو، هذه هي دابا المساله اللي بغيتكم تشدوا حيت يهضر معاك على لا فيتاس مينيمال تحسبها. شنو هي لاستيوس ديالها؟ انت تيكون عندك دابا كمثال هاد لو لاك وتيكون عندك هاد لو بلون. يعني فاش غادي تصيفط هذاك لو بروجيكتيل ولا هذاك لو سوليد عنده جوج حوايج، اما يطيح في هذا لو لاك ولا يطيح في هذا لو بلون. حيت يقول لك لا فيتاس مينيمال كيفاش تدير تحسبها؟ تقول ان هذاك لا فيتاس مينيمال اللي غادي نعطيه غادي يطيح في ديك لو بوين اللي بينات من بين هذا لو لاك دو وهذاك لو بلون صافي. يعني غادي يطيح في هذيك لو بوين اللي بيناتهم. شنو هي البوين اللي ما بين هذه وهذه؟ هي لو بوين بي. هذه هي لاستيوس ديالها. يعني خصك تخدم بهذا لو بوين بي. شنو هو المعنى ديالها؟ الا عطيت شي فيتاس قل من هذه اللي غادي تلقى هنايا راه غادي يطيح لنا في لو لاك دولو. عطيتي واحد لا فيتاس كبيره لهادي غادي يفوت لنا هاد لو بوين بي. يعني حيت تبغي لا فيتاس مينيمال، يعني تقول شنو هي ديك لا فيتاس مينيمال باش يطيح لنا في لو بوين اللي ما بين هذاك لو لاك وهذاك لو بلون، يعني اللي يطيح لنا في لو بوين بي. وعقل عليها ديما فاش يجيب لك لا فيتاس مينيمال تتبغي تخرجها تكون عندك باغ اكزومبل هنايا واحد لو لاك ولا شي حاجه. المهم اما غيطيح هنايا اما يطيح هنايا، انت اش دير باش تخرج لا فيتاس مينيمال؟ تتمشي لديك لو بوين اللي بيناتهم، اللي فاش غادي يطيح في هذيك لو بوين عرف راه ان ديك لا فيتاس اللي عطيتي تمايا هذيك هي لا فيتاس مينيمال باش ما يطيحش في هنا في هادشي اللي قبل صافي. يعني دابا هنايا الا بغيت نخرج اش مين صافي هاد لوتور مينيمال لقينا راه عنده علاقه باش بلا فيتاس مينيمال. وباش نخرج لا فيتاس مينيمال قلنا باش نخرجوا لا فيتاس مينيمال هي لا فيتاس اللي غادي نعطيو باش يطيح لنا في لو بوين بي. ولا طاح لنا في لو بوين بي واسمعني مزيان، الا طاح في لو بوين بي يعني غادي نخدموا ليكواسيون ديال التراجيكتوار وهاد لو بوين بي تنكونوا عارفين لهاش لابسيس ديالها ونكونوا عارفين لها لوردوني ديالها، وابارتير ديال ليكواسيون ديال التراجيكتوار تنمشيو نجبدو في مينيمال. يلا اش غادي ندير باش نديتيرميني هذيك لا فيتاس مينيمال؟ كيفاش غادي ندير نديتيرمينيها؟ اش غادي نكتب هنايا pour que le skieur صافي ne tombe pas dans le lac d'eau. Elle faut qu'il lançait au point haut. يعني هاد لو سكيور خصنا نلونسيهم لو بوين او ولا يتلونسا في لو بوين او صافي au moins par une vitesse initiale. يعني تنقصد بها لا فيتاس اللي غادي يخرج بها من لو بوين او في مينيمال. يعني هاد لا فيتاس اللي غادي نلونسيو مينيمال qu'il arrive pour qu'il arrive يعني باش غادي يوصلنا au point
باهي يعني او موان خصنا نلونسيو بواحد لا فيتاس مينيمال باش يوصلنا لو بوان بي. ملي لا وصلنا لو بوان بي راه ما غاديش يطيح لنا في هداك لو لاك دو. وإلا فات لو بوان بي راه حتى نفس القضيه راه غادي يفوتنا هاديك. يعني ديما فاش يقولك لا فيتاس انيسيال تبغي تخرجها تشوف شنو هي ديك لو بوان اللي كاينه ما بين كمثال داك لو لاك ولا داك الخط اللي كاين تما وهداك لو بلون. قلنا لو بوان بي هي اللي كاين. يعني شنو هي لا فيتاس مينيمال اللي خصنا نعطيو باش نوصلوا لو بوان بي. وإلا عطيت شي فيتاس قلنا اكثر من هاد لا فيتاس مينيمال راه غادي نفوت هذيك بي. عطيت قلب راه غادي نجي قبل من بي. الا جيت قبل من بي راه غادي نلقى لو لاك صافي. كيفاش غادي نجبدها؟ الا شفتو ديك لو بوان بي الا هو غادي يطيح في لو بوان بي. لو بوان بي اش عارفين عليها ان اكس ديال بي راه تيساوي لنا لا ديستونس ا بي و يكريك ديالها الا رديتو البال مزيان وهذا هو اللي خصك ترد البال. يكريك ديالها يعني خصني نسقطها هنايا ها هي يعني من هنا لهنايا وهاد لا ديستونس هي اش ولكن حيت جايه لتحت راه هي موان اش وهذه هي اللي خصك ترد لها البال. يعني الفكره الاولى هو كيفاش نديرو نحددو لا فيتاس مينيمال باش ما يطيحناش في هاد لو لاك دو. الفكره الثانيه هو ان حيت نبغيو نخرجوها يعني حنا غادي نركز دابا على لو بوان بي اللي هي غادي يعني لا عطيت واحد لا فيتاس كثر من هاد لا فيتاس غادي طيح هنايا قل غادي طيح لنا هنايا. يعني ركزنا حنا على يعني شنو هي لا فيتاس مينيمال يعني هي بحال توصلنا بحال هذيك لا فيتاس يوصلنا لاش لو بوان بي صافي. هاد لو بوان بي بالنسبه لاكس ديالها راه هي هاد لا ديستونس يعني من هنا لهنايا ومن هنا لهنايا راه هي بي. يعني عليها كتبت اكس بي راه تتساوي لنا لا ديستونس ا بي. بقات لنا ايكغيك ديال هاد لو بوان بي غادي نسقطها على او ايكغيك. فاش غادي نسقطها غادي نلقى من هنايا لهنايا من هاد لا ديستونس هادي من هنا لهاد لابارتي وهادي شحال تتساوي لنا هنايا في الشكل هي اش كبيره ولكن راه حيت كاينه لتحت راه هي موان اش. ها هي موان اش. دابا اش غادي ندير هنا باش نخرج لا فيتاس مينيمال؟ غادي نعتمد على ليكواسيون تراجيكتوار. علاش بغينا نعتمدوا على ليكواسيون تراجيكتوار؟ حيت هنايا الا رديتو البال بالنسبه لو بوان بي عندنا اش اكس ديالها وكذلك عندنا ايكغيك ديالها. ليكواسيون اللي تتجمع لي ما بين ما بين لابسيس والاردني هي ليكواسيون ديال تراجيكتوار. الوغ غادي تعطينا ايكغيك دو بي. ليكواسيون اللي خرجنا دابا ديال ليكواسيون تراجيكتوار غادي تعطينا موان ان دومي جي فوا اكس بي كاري. وهنايا لا فيتاس باش يطيح في بي راه تتمثلنا لا فيتاس مينيمال يعني نكتب في زيرو مينيمال او كاري كوس الفا او كاري بلوس طونجونت الفا مضروبه في اكس يعني في اكس بي. شنو هي الحاجه اللي ما معروفاش هنا في هادشي كامل؟ هي في مينيمال. و ابارتير ديال هاد ليكواسيون نمشي نخرجو في مينيمال. اش غادي ندير هنايا؟ نجيب هاد لو نومبر منا وندي هادي منا اللي تعطينا هي ان دومي جي fois x à carré sur v0 minimal au carré cos alpha au carré égale tangente alpha fois xb moins yb. حنا بغينا في مينيمال. اش غادي ندير؟ غادي ندير المقلوب. الا درنا المقلوب لهاد الشيء جوج كاينه لتحت هادشي كاع اللي كاين لتحت غادي يولي لنا الفوق يعني جوج في زيرو مينيمال au carré cosinus alpha au carré sur G مضروبة في x a carré égal. إلا درنا المقلوب لهذا نديرو لهذا المقلوب يعني تعطينا واحد على شحال طونجونت ألفا x b موان y b. نزلو هادي بوحدها يعني هادو اللي كاينين الفوق يمشيو لتحت وهادو اللي كاينين لتحت يمشيو للفوق. يعني اش غادي نلقاو في في مينيمال او كاري إيكال جي هادو كاينين لتحت غيمشيو لنا الفوق x a كاري مقسوم على جوج كوسينوس او كاري دو الفا طونجونت ديال الفا فوا اكس بي موان ايكغيك بي. واش بقى لي ندير هنايا باش نلقى في مينيمال؟ غادي نديرو لا راسين على هادشي جي فوا اكس ا كاري سور جوج كوس الفا او كاري طونجونت الفا اكس بي موان ايكغيك بي. نحسبو هادشي نديرو لابليكاسيون نيميريك. هي جي فيها 10 فوا بالنسبه لاكس ا راه هي لا ديستونس ا بي ولا ديستونس ا بي في ليكزيرسيس راه عندنا تساوي 10 متر يعني هي او كاري سور جوج الكوسينوس د الفا يعني الكوسينوس او كاري ديال 30 طونجونت ديال 30 موان مضروبه في 10
لأن في إكس بي موا إيكغيك بي، وبالنسبة لإيكغيك بي راه هي أش، ولا موا أش يعني تولي لنا بلوس أش، يعني إيكغيك بي راه هي موا أش، وفي هاديك الموا تولي لنا بلوس أش يعني بلوس 0.5. وهنايا غادي نلقاوها، نديرو لابليكاسيون نيميريك ونشوفو شحال غادي نلقاو. هي لا راسين ديال 10 فوا 10 au carré 2 كوس ديال 30 au carré فوا طونجونت ديال 30 فوا 10 بلس 0,5. شحال غادي نلقاو في هاد لا فيتاس؟ إيكال 10,30 متر بار سكوند. صافي اش تتمثلنا هادي دابا؟ هي لا فيتاس انيسيال. صافي دابا هادي هي لا فيتاس ماشي انيسيال، لا فيتاس مينيمال. يعني المعنى ديالها الا شدينا دابا هاد لو سكيور خرجنا من لو بوين او بواحد لا فيتاس شحال تتساوي لنا 10,30، غادي يعرفو غادي يطيح في لو بوين بي. صافي الا خرج بواحد لا فيتاس قل من هادي غادي يطيح لنا قبل من لو بوين بي، يعني غادي يطيح في هاد لو لاك دو. وإلا خرجنا بواحد لا فيتاس فايتنا هادي غادي يطيح لنا هادي. صافي نشوفو نعاودو نتأكدو من الحساب واش هو هداك، واش مكاينش شي خطأ ولا شي حاجة. هنا جوج جي احنا لقينا لا فيتاس هنايا مينيمال. صافي من بعد اش غادي نديرو؟ اور اش مينيموم خرجنا نقول شحال لقينا فيها، هي في مينيمال كاري سور جوج جي إيكال في مينيمال فيها 10 كاري سور 2 فوا 10. وإلا جينا نحسبو هنايا غادي نلقاو واش هي 10,30 au carré divisé par 20 égale 5,3 متر. واش يمثلنا هذا هو لوتور مينيمال. يعني باش نعاود نشرح دابا هادشي اللي كتبنا هنايا، يعني باش يدير لنا هاد لو سكيور يتلونسا من هاد لو بوين خصو ضروري يكون في هاد لو بوين دي ويهبطنا بسون فيتاس انيسيال باش يشد واحد لا فيتاس باش يوصلنا لو بوين او غادي تولي عنده واحد لا فيتاس انيسيال. هاد لا فيتاس انيسيال في لو بوين او عندها علاقه باش بهاد لوتور اش. صافي قلنا حنايا باش يطيحنا في لو بوين بي شنو هي لا فيتاس مينيمال اللي خصنا نعطيولو؟ هي هادي اللي لقينا هي 10.3. وباش يوصلنا لهاد لو بوين هنايا ب 10.3 شنو هو لوتور مينيمال اللي خصو يطلع هنايا؟ هي 5.3 متر. صافي يعني شنو هو المعنى ديالها؟ يعني الا فاتنا هاد 5.3 يعني كمثال مشى ل 6 بار اكزومبل، واش غادي يطيح في هاد لو لاك دو ولا لا؟ ما غاديش يطيح. علاش؟ حيت راه فات لهداك لوتور مينيمال. يعني هنايا الا مشى ل 6 فاش غادي وصلنا لهنايا غادي يخص واحد لا فيتاس فايتنا 10.3. وإلا لا فيتاس باش غادي يتلونسا هاد لو سكيور فايتاناش 10.3 راه ما غادي يطيح في واحد لو بوين فايتا بي. ولكن بار اكزومبل الا كان في 5 متر ولا في 4 متر يعني غادي يوصلنا لو بوين او بواحد لا فيتاس قل من هاد لا فيتاس مينيمال. ولا وصلنا بهاد واحد لا فيتاس قل من هاد لا فيتاس مينيمال اللي تتسين لنا 10,30 غادي فين غادي يطيحنا؟ غادي يطيحنا في هاد لو لاك دو. يعني غادي يطيح قبل ما يوصل لو بوين بي. نتمنى تكون الفكره تكون مفهومه.